بهاء خلينا نشوف ايه الساوند اللي هيطلع له. احنا شغلنا بسيط جدا، بيبدا الساعه 7 وينتهي الساعه 7. ايه الشغل اللي بيخلص في ساعتها ده؟ انت تيجي الساعه 7 الصبح وتمشي 7 بالليل. لا يخدعك وجهه الملائكي اللطيف، فخلف تلك العيون البريئة أفكار جهنمية مدمرة قادرة على تحويل حياة جميع شوف، لو انا مش عارف شغلي ما اعرفش اقف الوقفه دي. ولا يا خالد، لو مش عارف انا بعمل ايه مش هقدر اقف الوقفه دي خالص. كل واحد يقول اللي هو عايزه. شنو الشيء اللي يتفق عليه الجميع في الدوام؟ في احد مرتاح. يلا لنشوف هيدي ايش حيطلع له. إنها مرهقة من كونها strong independent women، وهي بحاجة ماسة لتكون women ايوه ده انا. وأميرة